عسلامة يا جماعة، خرجت نحوس في الجزائر العاصمة، وديما نخرج بالعشية خاطر هنا شوية humidité وكل شيء. هيا عجبتني الأجواء، قلت خلينا نصوركم. أنا قريب ما نحبش كي نبدا نتمشى في الشارع نصور، خاطر تبدا الناس الكل مركزة. كي مش مشكل، ديما عندي كلمة نقولها: عيش الحياة بال style اللي تحب عليه أنت، مش ديما مركز على الناس. بالعكس، ما دامك تمشي في الطريق محترمة نفسك كذا، donc عيش الحياة كيف ما هي، surtout تكون في بلاد مزيانة على الآخر وتحب تعطي رايك في حاجات. الحق الجزائر بلاد مزيانة برشا، حلوة. الحق ما نحكي لكمش على المعاملة لهنا، خاطر معاملة أكثر من رائعة، لأنه يحبوا البراني لهنا، يحبوا البراني برشا ويفرحوا بيه، وتسمع كلمة مرحبا بك في بلادك، كاش ما خصك رانا هنا، كاش ما خصك رانا هنا. نعطيكم شوية على تجربتي. قالوا لي شنو رايك في الجزائر العاصمة؟ bien sûr كبلاصة مزيانة برشا. نحكيو زادة grosso modo على الجزائر كلها كبلاد ما شاء الله، من شرقها لغربها، جنوبها لشمالها لوسطها، مزيانة بكل مقاييس. والحاجة اللي تعجبني انه كي تجي باش تخرج تحوس دور ويسمعوا بيك ويشوف لهجتك تونسية، الناس الكل تنسجم معك، الناس الكل تحب تكلمك، على خاطر قليل قليل اللي يجوا توانسة العاصمة، بصفة قليلة. الأكثرية يجوا للشرق، la plupart بصفة قليلة انه باش تجي معناها توانسة للعاصمة. على هذا كي يشوفوني تونسية يرحبوا بيا، بارك الله فيهم. اي بلاصة نمشي لها يقولوا لي مرحبا بك. دون هذا عندهم مقاهي، عندهم مطاعم محلاهم، ماكلتهم زادة بنينة برشا، الزفيتي عندهم، الشخشوخة عندهم. بالنسبة للأكلات تاعهم في المطاعم التاكوس، شنو آخر عندهم؟ ماكلة بنينة على الآخر بالحق، خاصة البيتزا. أنا ذقت البيتزا لأني في العاصمة، عجبتني برشا. وال glace ما نحكيوش عاد على ال glace، ال glace نتاعهم رخيص و même temps بنين بنين على الآخر. محلاها محلاها الحياة في الجزائر، زينة برشا الصراحة الأمانة يعني. وباهي الواحد يقول كلمة الحق، كلمة الحق باهية، والصراحة باهية، تكون صريح مع روحك قبل ما تكون صريح مع الناس. وأحلى Alger وأحلى مكان، إن شاء الله نقعدوا ديما نزوروها ونعاودوا نزوروها. ما قعدش برشا، أكيد باش نواكبكم الأحداث ونوريكم البلايص. ما زلت باش نزيد أكثر مادام عندي نهارين أخرين إني باش نقعد في Alger، مازلت عندي chance إني باش نوريكم بلايص حلوين برشا. حوسوا معايا، قد ما تحوس ما تقلقش، والله قد ما تحوس في العاصمة والله ما تقلق ولا تحس بالقلق حتى 1%، خاطر هي كبيرة ما شاء الله. كان قلقت من العاصمة تنجم تاخذ تاكسي ياسير ولا درايف ولا أي حاجة، تاكسيات رخاص تمشي البلاصة اللي تحب عليها. المهم القلق ما كاش. عرضوني هذوما، اسمعني، وحاب نسألكم ايش رايكم في تونس؟ تونس انا مازال ما رحتش ليها، بصح tellement نسمع بيها بزاف، عليها احبابنا ونبغوهم، وان شاء الله سبتمبر رانا جايين تونس. الله يبارك، مرحبا بكم في تونس، بلادكم الثانية اكيد. وانتي؟ انا ما شاء الله وناسها كامل ما شاء الله، وحنا شغل les Algériens مع تونس خوا خوا كما قلنا. اكيد. خوا خوا، وانا لقيت اختي تونسيه ومرحبا بها عندنا ونتهلا فيها باي حاجه. حاجه ما. عايشك، ربي يحفظك، شكرا، ميرسي. قهوة ديما نقعد فيها، عندي ça fait longtemps ما جيتهاش، هي مقابلة Grand Poste بطبيعة الحال. نمشيو لها توا ان شاء الله نلقاو بلاصة هكا. استنيو شوية، هيا الحمد لله فما espace اسمها كافيتيريا Le Jardin مقابلة Grand Poste. هنمشي نحكي مع جماعة نشوفهم مازالوا يتفكروني ولا نساوني. السلام عليكم، فكرتوني ولا نسيتوني؟ ها؟ ديما نجي بالتونس بالذمة باش نقعد في القهوة هذه. مرحبا، فكرتوني ولا ولا ما تشفيوش على العباد وعلى حرفائكم الكرماء؟ ها؟ العزيزة واش؟ ربي يحفظك. اعطيني قهوة بيبي. حط الاكسبريسو كالعاده، ذيك قهوتي اللي نحبها انا bien sûr، نسكافيه. وكيما تشوفوا البلاصة هذه محلاها، ديما نقعد فيها. القهوة دي قهوتي المفضلة اكيد. رامباست.